تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر كريم لما. السلام عليكم متتبعاتي الحلوات والماساتي الغاليات، يا رب ان شاء الله تكونوا بصحة جيدة ويلقاكم هذا الفيديو بخير وعلى خير. اليوم حبيت نشارك معكم مشترياتي، شريت واش ناقصني. حبيت نشارك معكم كلش كما راكم تشوفون. نبداو بال sachet الكبيرة هذه، شريت فيها shampoing، gel douche. هذونا شامبوان ماهوش نوعية رفيعة دروك تشوفوه، mais نصحوني به، قالوا لي مليح للشعر، وانا كما تعرفوا شعري طويل بزاف لازم نعتني به. صافي انتهت حلول الارض من الحوايج الغاليين، حبيت نشري تاع 13000 شكروه لي. gel douche هذاك رخيص، mais الريحة تاعو تاع الخزامه تبل تبل تبل. شريت هذه pommade تاع ازالة شعر، هذه مالفه بها هايلة ترطب. وشريت ال lingettes كبيرة وشريت lingettes صغيرة باش نحطها في ال sac تاعي. هذا ال rasoir شريته mais مانيش مجربته قبل، شكروه لي حبيت نجربه. هذه هي شامبو اللي قالوا لي عليها، ما على باليش، قولوا لي التعليقات الى مليحة ولا ماهيش مليحة، parce que شعري راهو يطيح بزاف ونشف. شريت هذه الليفه تاع الظهر، كانت عندي déjà وحده وتقطعت، مليحة توصلي الاماكن كاع اللي ما توصلي لهمش قبل، تنحي لك هموم الدنيا كامل. نروحوا لل sachet deuxième، هذه شريت فيها حاشاكم serviettes. عندي انا مالفه نستعمل مالبيد ولا اوان ولا اولويز، mais هاد المرة ما لقيتش مالبيد اولويز اوان، ما نحبهاش بزاف بزاف. جبت وحده وشفت هذه جديدة، ما عنديش بزاف ملي بديت نشوفها شريتها. شريت وحده 13000 وحده 10000، ما على باليش وين راهو différence تاع هذاك 3000، mais حبيت نجرب. نروحوا للجزء المفضل واخر حاجة اللي نحبها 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 واللي دايما نخسر دراهمي على جالهم. حاولت اني نشري شوية برك parce que على بالي نكمل دراهمي كون نطول. المهم نبدا لكم هاد البارفان، هذه هي ماي واي. قبل هاد كنت déjà شريت فيكتوريا، عجبتني هايلة 65000 برك. هاد المرة ما لقيتش، شريت ماي واي. حاجة واحدة اخرى، شريت هاد البارفان تاع تيك تاك تاع دراري صغار، mais الريحة تاعها هايلة وما تبانش كاع تاع les bébés، كي ديريها تشمي ريحه نقا فيك، هايلة. شروها تباع normalement 35000 بالعان، يعني وريتها لكم باش تشرو منها. شريت هاد الفازلين، كانت تاعي تخلصت لي، هي شريت واحدة اخرى نرطب بها رجليا قبل ما نرقد، parce que الصباح كي نوضو ينوضو رطبين. شريت هاد ال palette صغيرة parce que عندي عرس، هاد ال palette هايلة، الالوان تاعها واضحين، تباع 50000، صح شوية غالية على حسب حجمها، mais هايلة. فيها ست انواع de glitter وربعة normal. شريت هذول ال glitter 52000 ثاني ملاح، مالفة نخدم بهم من قبل. راح نشارك معكم ان شاء الله مكياجي، اذا حبيتوا نشارك معكم مكياجي خلوا لي في التعليقات. شريت هذا ال lipstick، ال couleur تاعو هايل هايل، مش شريتو غالي normalement 62000. ضربه الاولى جاني شغل غالي ندمت، mais كي جربته هايل. ال couleur تاعو ما يطيرش، يقعد لك glacé هاك في شواربك، و même temps mat، ما تفهمي mat ما تفهمي glacé، شغل ما يطيرش، هايل. هاد المسكرة كنت déjà شريت منها قبل، ترفع الشفار هايلين، تباع normalement 45000 ولا 35000. شريت هذايا ال crayon باش نطراسي بيه قبل ما ندير ال lipstick هذاك، شريتو 20000 normalement، ايوا ها في ال code-barres 20000. الحاجة المهمة اللي حبيت نقولها لكم هي déjà المبلغ تاعها رخيص mais هايلة. هذه المرطب تاع بروديرم هايل هايل هايل، ما نعرفش اسمه exact، انا نقول له كيما هاك، ما يرطب ما شاء الله، ورخيص 26000 برك، راكي رطبتي وجهك ويديك. راح نخليكم تشوفوا هذونا الباقي ونقول لكم روحوا اشتركوا في القناة وفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد، كل مرة ندير حاجة جديدة، وعلقوا لي وحفزوني ب like هكذاك باش كل مرة ندير لكم فيديو. واي حاجة حبيتوني ندير عليها فيديو خلوا لي في التعليقات. هذو هما جميع مشترياتي اليوم، ان شاء الله يا ربي نكون خفيفة وظريفة عليكم. الى الملتقى ان شاء الله.